هعمل لكم النهارده طبق الباييه الاسباني او البقيه باللغه العربيه. تعالوا نشوف مقاديرنا وهوريكم هنعمله ازاي. اول حاجه انا عندي طبعا من ثمار البحر حاجات مختلفه، نقدر نستخدم اي يعني حاجات نحبها. انا جايبه جمبري جامبو، وعندي طبعا شويه سجق، جندوفلي، بلح بحر. للبهارات عندي او التوابل عندي فصين توم، عندي كمان طماطم 3 طماطم، 2 عصير ليمون، كوبايه بقدونس، عندي كوبايه بصل او ورمه مشوي انا شوياه، عندي 4 كوبايات مرقه، تلت كوبايه زيتون اخضر مخلي، كوبايتين رز بسمتي، فلفل احمر مشوي كمان، بودره زعفران، ملح، فلفل، بابريكا، وطبعا عندنا زيت. طيب اول حاجه طبعا عايزين نعملها ان احنا عايزين نسوي كل الجمبري والبلح البحر والجندوفلي، بس قبل ما نحطهم على النار عايزين نحط الطماطم والثوم عشان يدوا طعم احلى لما ننزلهم بعد كده. هحط اول حاجه الطماطم والثوم المفروم، انا شغاله على نار عاليه. هحط لهم دلوقتي ملح وفلفل، وهنزل عليهم اول حاجه السجق، عايزه الطماطم شويه تخش في التسبيك وتاخد سوا، والسجق كمان ياخد سوا. ننزل بقيه البهارات بتاعتي، الزعفران والبابريكا، برضو لو نقدر نستخدم بابريكا مدخنه بتدي طعم احلى. هنزل دلوقتي عليهم الجمبري. الجمبري انا منزلاه بقشره، مش عايزاه يتهري، وفي نفس الوقت هيحافظ على لحمته طريه. وهنزل كمان عليهم الجندوفلي وبلح البحر، ندي كل ده تقليبه بقى مع بعض كويسه. هزود دلوقتي الزيتون المخلل، ولما يبتدي كل السي فود بتاعنا يخش في السوا هنزل عليهم بقيه الخضار والرز والمرقه. طبعا هحط دلوقتي عصير الليمون، نزل دلوقتي عليهم البصل المشوي والفلفل المشوي، هنزل بقى دلوقتي عليهم الرز، الرز طبعا هيستوي على طول، الخضار سخن، وهننزل عليه المرقه كمان سخنه. انا مش هنزل مرقه كتير، هنزل حبه حبه اسوي فيهم الرز وازود تاني كل شويه. تعالوا نحط حبه، نديله تقليبه. كل ما احس ان الشوربه قلت والرز ابتدى يخش في السوا هزود المرقه. الموضوع ده هياخد تقريبا من 5 دقايق ل10 دقايق بالكتير، وهيكون كل حاجه مستويه.